هنا غنشوفوا باش قال لك في 1963 حقرونا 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 وكيبكي. كلمتنا تاع الدارجه، حقرونا اخواني، حقرونا. شوف هنا كيقول لك بانهم كانوا مجهزين باحدث العتاد العسكري. ها في الصفحة 583 اش كيقول لك؟ عطاهم 5 المدرعات خفيفة، عطاهم 17 كتيبة مشاة خفيفة الحركة، عطاوهم هذه في القطاع الغربي الحدود المراكشيه الجزائرية 3 ديال وحدات مدرعه خفيفة، كتيبة مشاة خفيفة الحركة، ويعاون هذه القوة الضاربة. ها هما كيقول لك القوة الضاربة باش تعرف هنا خداوها. ويعاون هذه القوة الضاربة قوة طيران مقاتله في حدود 12 طائره الميك، 17 طائره التي تم تدريب الجزائريين عليها، مدربين عليها. راه كذب عليها الطاهر الزبيري هذاك النهار، قال لك ما كانوش مدربين، كانت عندنا الطائرات المصرية ولكن ما كناش مدربين عليها. هو كيقول لك 17 طائره التي تم تدريب الجزائريين عليها. كيقول لك 8 ديال الهليكوبتر لنقل 16 فردا. كيقول لك واحد جهاز راديو compas، بالاضافة الى جميع الفنيين اللازمين لادارة مطار وورشه من المصريين. من بعد 30 يوم عطوهم، يتم تسليم 30 يوما عدد 100 عربه جيب، 100 سيارة جيب، 100 لوري، هذاك ال remorque الكبير ديال العسكر ديال 3 طن، زائد 100 لوري بعد الشراء، 50 كذا، 50 صناعة محليه، مطبخ متحرك، عربه نجده، عربه كذا كذا، طائرات زادوهم الميك 15، 6 ديال الميك 15، 6 ديال الطائرة الجمهورية. الطائرة قال لك ما عندنا والو، حقرونا حقرونا. حقرونا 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 حقرونا.